أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Miss Sanchez Dedi, نعم أستاذ. repeat whatever you hear. نعم. الوحدة الأولى. الوحدة الأولى. الدرس التاسع. الدرس التاسع. فهم المسموع. فهم المسموع. فهم المسموع. استمع إلى النص استمع إلى النص ثم اختر الجواب الصحيح بوضع دائرة حول الحرف المناسب. ثم أختري الجواب الصحيح بوضع بوادئ بوضع دائرة حول الحرف المناسب. شعرت فاطمة قبل 10 سنوات بآلام شديدة. شعرت فاطمة بآلام شديدة شديدة قبل قبل 10 سنوات. 10 سنوات. أصبحت تنام كثيرا. أصبحت كثيرا. أصبحت تنام كثيرا أصبحت تنام كثيرا ولا تستطيع العمل. ولا تستطيع العمل. ذهبت فاطمة إلى الطبيبة ذهبت فاطمة إلى الطبيبة التي فحصتها وقالت لها: التي فحصتها فحصتها وقالت لها مقتلت لها: أنت مريضة بالسكري. أنت مريضة بالسكري. مريضة أنت مريضة بالسكري. اتبع الحمية اتبع الكيمياء ومارس الرياضة. ونادس الرياضة. وفي هذه الورقة أنواع الطعام والشراب التي يتناولها مريض السكري. sorry. وفي هذه الورقة وفيها بورقة أنواع الطعام والشراب أنواع الطعام والشراب التي التي يتناول يتناول مريض السكري مريض السكري. والأنواع التي لا يتناولها. و no no sorry. والأنواع التي لا وأنواع يتناولها نتناول أتناول لا يتناولها لا يتناول ها. لا يتناولها. كانت هذه المقابلة قبل 10 سنوات. I'm sorry. كانت هذه مقابلة قبل 10 سنوات. كانت مقابلة سنوات عشوات. كانت هذه كانت مقابلة قبل قسم عشر قبل سنوات 10 سنوات. لم تذهب بعدها فاطمة إلى الطبيبة ثانية فهي بخير. لم تذهب لم تذهب فاطمة إلى الطبيبة لم تذهب فاطمة طبيبة ثانية ثانية وصحة جيدة وصحة جيدة ولا تشعر بآلام السكري.
ولا تشعر بألم سكري. لأنها منذ 10 سنوات تتبع الحمية. جنم سنوات لأنها منذ 10 سنوات لأنها تشعر سنوات تتبع الحمية. تتبع الكيمياء. تتبع الحمية. تتبع الكيمياء. وتمارس الرياضة كل يوم. وتمارس الرياضة كل يوم. كل يوم. أولا، شعرت فاطمة بآلام. ولن شرط فاطمة بعلام. بألم ألف، في معدتها. ألف في معدتها. باء، شديدة. باء شديدة. جيم، في رأسها. جيم في رأسها. ثانيا، مريض السكري. ثانيا مريض السكري. ألف، يتبع الحمية. ألف يتبع الحمية. باء، يمارس باء الرياضة. يمارس الرياضة. جيم، يتبع الحمية ويمارس الرياضة. يتبع الكيمياء يتبع ويمارس. الحمية. excuse me. يتبع الحمية. يتبع الكيمياء ويمارس الرياضة. ثالثا، ذهبت فاطمة إلى الطبيبة. فاطمة إلى الطبيبة. ذهبت فاطمة إلى الطبيبة. ذهبت فاطمة إلى الطبيبة. ألف، كل 10 سنوات. ألف كل 10 سنوات. باء، بعد 10 ب- سنوات. بعد 10 سنوات. جيم، قبل 10 سنوات. جيم قبل 10 سنوات. رابعا، فاطمة الآن. رابعا فاطمة أنا. ألف، تقابل الطبيبة. ألف تقابل فاطمة. تقابل قابل الطبيبة. تقابل الطبيبة. باء، لا تقابل الطبيبة. لا تقابل الطبيبة. جيم، تنام كثيرا. جيم تنام كثيرا. خامسا، أعطت الطبيبة فاطمة ورقة فيها أنواع. خمسة آم، الطبي الت- أعطت الطبيبة. الطبيبة فاطمة ورقة فيها أنواع. ألف، الأدوية. ألف الأدوية. باء، الطعام والشراب. باء الطعام والشراب. جيم، الحمية والرياضة. جيم الحمية والرياضة. مس سارة. Yes, أستاذ. الوحدة الأولى. الوحدة الأولى. الدرس التاسع. الدرس التاسع. فهم المسموع. فهم المسموع. استمع إلى النص، استمع إلى النص. ثم اختر الجواب الصحيح بوضع دائرة حول الحرف المناسب. ثم اختر الجواب صحيح
بوضع الدائرة حول الحرف المناسبة. شعرت فاطمة قبل 10 سنوات بآلام شديدة. شعرت فاطمة بألم قبل 10 سنوات بآلام قبل 10 سنوات بآلام شديدة. بآلام شديدة. أصبحت تنام كثيرا. أصبحت تنام كثيرا. أصبحت تنام كثيرا ولا تستطيع العمل. ولا تستطيع العمل. ذهبت فاطمة إلى الطبيبة. ذهبت فاطمة إلى الطبيبة التي فحصتها وقالت لها: ذهبت فاطمة إلى طبيبة التي فحصتها وقالت التي فحصتها قالت لها أنت مريضة بالسكري. أنت مريضة بالسكري. اتبع الحمية اتبعي الحمية ومارس الرياضة. ومارس الرياضة. مارس الرياضة. مارس الرياضة. وفي هذه الورقة أنواع الطعام والشراب التي يتناولها مريض السكري. وفي ويتناول هذه الورقة وفي هذه الورقة أنواع الطعام والشراب أنواع الطعام والشراب التي يتناولها مريض السكري. التي تناول مريض السكري. يتناولها مريض السكري. والأنواع التي لا يتناولها. والأنواع التي لا وتناولها. يتناولها. So come again, sir. I'm sorry. I didn't understand. لا يتناولها. لا يتناولها. كانت هذه المقابلة قبل 10 سنوات. كانت يتناول. هذه مقابلة هذه مقابلة قبل 10 سنوات. قبل 10 سنوات. لم تذهب بعدها فاطمة إلى الطبيبة ثانية فهي بخير. Sir, is this in the textbook, sir? It is audio only. Okay, sir. So can you repeat it for me, sir, please? It was too لم fast. لم تذهب فاطمة فاطمة ثانية إلى الطبيبة ثانية إلى الطبيبة لأنها هي بخير. لأن بها بخير. هي بخير. هي بخير. وصحة جيدة. وصحة جيدة. ولا تشعر بآلام السكري. ولا تشعر بآلام سكرية. لأنها منذ 10 سنوات لأنها منذ 10 سنوات 10 سنوات تتبع الحمية تتبع الحمية وتمارس الرياضة كل يوم. وتمارس الرياضة. أولا شعرت أولا فاطمة بآلام شعرت فاطمة بآلام ألف في معدتها. في معدتها. باء شديدة. باء شديدة. جيم في رأسها. جيم في رأسها. ثانيا مريض السكري. ثانيا
مريضة السكري. مريض السكري. مريض السكري. ألف يتبع الحمية. ألف يتبع الحمية. باء يمارس الرياضة. با يمارس الرياضة. جيم يتبع الحمية ويمارس الرياضة. جيم يتبع الحمية ويمارس رياضة. ثالثا ذهبت فاطمة إلى الطبيبة. ذهبت فاطمة إلى الطبيبة. ألف كل 10 سنوات. كل 10 سنوات. باء بعد 10 با سنوات. بعد 10 سنوات. جيم قبل 10 سنوات. جيم قبل 10 سنوات. رابعا فاطمة الآن. ألف ألف فاطمة العنا. فاطمة الآن تقابل الطبيبة. تقابل الطبيبة. باء لا تقابل با الطبيبة. لا تقابل الطبيبة. جيم تنام كثيرا. تنام كثيرا. خامسا أعطت الطبيبة فاطمة ورقة فيها أنواع. خامسة أعطت الطبيب فاطمة ورقة فيها أنواع. ألف الأدوية. ألف الأدوية. باء الطعام والشراب. الطعام والشراب. جيم الحمية والرياضة. الحمية والرياضة. Sanchez 30. Yes, sir. I will play the audio again, but don't repeat anything. Just tell me the correct answer. الوحدة الأولى الدرس التاسع. فهم المسموع. استمع إلى النص ثم اختر الجواب الصحيح بوضع دائرة حول الحرف المناسب. شعرت فاطمة قبل 10 سنوات بآلام شديدة. What is the answer in the first one? شعرت فاطمة ألام شديدا. بعلام شديدة. بألم شديدا. أصبحت تنام كثيرا ولا تستطيع العمل. ذهبت فاطمة إلى الطبيبة التي فحصتها وقالت لها: أنت مريضة بالسكري، اتبع الحمية ومارس الرياضة. Number 2. مريم السكري. مريض السكري. مريض السكري. يتبع الحمية ويمارس الرياضة. Correct. وفي هذه الورقة أنواع الطعام والشراب التي يتناولها مريض السكري والأنواع التي لا يتناولها. كانت هذه المقابلة قبل 10 سنوات. Number 3. ذهب فاطمة إلى ذهبت الطبيب. ذهبت فاطمة إلى الطبيبة بعد 10 سنوات. قبل 10 سنوات. Okay. قبل لم 10 تذهب سنوات. بعدها فاطمة إلى الطبيبة ثانية فهي بخير وصحة جيدة ولا تشعر بآلام السكري. Number 4. Number 4. فاطمة الآن لا تقابل الطبيب. Correct. Number 5.
أتت الطبيبة فاطمة ورقة فيها الطبيبة فاطمة أم، هي أم، آه، ال- الخمسة No. الرياضة الطعام والشراب. The doctor gave her الطعام a paper in which there were types of food and drinks that she can eat and she should not eat or drink. تكلم speak. التدريب الأول first exercise. ماذا يفعل كل واحد? What shall each person do? Miss Sarah, tell me, what will ماذا يفعل شخص Okay. يشعر بآلام شديدة في البطن? What will a person do who is feeling pain in his stomach? هو سيذهب إلى الطبيب. No, we read No? something else in that dialogue. So I'm sorry, yesterday I didn't attend the class. So Sanchez, شخص do you يذهب remember? بطني. Miss Sanchez, do you remember? yes فاطمة ذهبت إلى الطبيب. No, wrong answer. No. We read the hadith in the lesson that a person will eat honey. أصل. Yes. Okay. So, يعني إذن أستاذ إذن is if, right? isn't mean then. Then okay. And if we have to say if a person has pain in the stomach, so you'll say is? We'll just say huwa sayaska al Okay. asal. He will quench himself with honey. He will Okay. eat a lot of honey. हुआ सयस का असल. Yes. Okay. Number sir. 2. शख्सुन मरीजुन बिस्सुकरी. माज़ा بالسكري. यफ़अलु शख्सुन मरीजुन هو बिस्सुकरी. okay. هو يترك حلويات. هو يتبع الحمية. He will يتبع follow the الحمية. diet. Okay. ويمارس الرياضة. ويمارس الرياضة. ماذا يفعل شخص مريض بالبدانة؟ What is badana, Ustad? Badana is Obesity, a fat person. obesity. Okay. شخص مريض بالبدانة هو يمارس الرياضة ويترك ويت... الدهون و- ويترك والنشويات. الدهون والنشويات وحلويات أيضا. Yes. Okay, sir. ماذا يفعل شخص نحيف جدا؟ ماذا يفعل؟ هو شخص نحيفة جدا. هو هو يحتاج ممارس يمارس الرياضة ويأكل كثيرا. ويأكل كثيرا. ماذا يفعل شخص يريد أن يكون صحيحا؟ يكون صحيحا. يعني What will a person do who ترك. wants to become a sound person, healthy person? اوكي. هو يترك وجبة السرية ويأكل طعام الصحي يعني فواكه وخضروات أيضا هكذا. ويمارس الرياضة أيضا. Correct زيادة answer. أيضا. اوكي sir. Miss Sanchez, قارن بين الصورتين. Make a comparison between two pictures. تبادل وصف الصورتين مع زميلك.
exchange the description of the two pictures with your colleague. So make a comparison between these two pictures. Um, uh, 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 شخص سمينة وشخص نحيفة. Okay, الشخص في um, الصورة الأولى سمين جدا والشخص mhm. والشخص شخص في الصورة في صورة الثانية نحيف جدا. ثانية نحيفة. Okay, we can give them a name. أحمد في الصورة الأولى علي في الصورة الثانية. أحمد سمين جدا وعلي نحيف جدا. Then you نعم. can say Ahmed eats a lot, Ali eats a little. Ahmed eats 3 times in a day. Ali eats 1 time in a day. Ahmed eats chicken, meat, juice, milk. Ali only eat bread, stuff like this, fruit, salad. Okay, sir. Say these things in Arabic. So it's basically, sorry, Yes. ما فرق بين صورتين. That Yes. could be okay. The sentence is correct, Ustad. Yes, this is a question Okay. basically. Mal farq Okay. baina suratain. What is the difference between two pictures? Okay, sir. We need to make comparison here. Okay, start. أحمد يأكل كثيرا. هو يأكل لحم ودجاج وسمك وجبس وخبز Okay. وحليب. هو يأكل 3 وجبات في اليوم. هو لا يمارس الرياضة. علي يتناول واحدة اليوم. وجبة واحدة في اليوم. وجبة واحدة باليوم. وهي وهو يأكل الفاكهة I don't remember the other word. الفاكهة والسلطة والخضروات. والخضروات. وهو يشرب الماء والشاي فقط. Sarah, Yes, Ustad. read this. هناك مفتاح واحد. There are 2 tables. Okay. كم كرة هناك? How many balls are there? كرة. كم كرة هناك. There is one key. هناك مائدة واحدة. No, sorry. مفتاح واحدا. مفتاح واحدا. How many balls are there? كم كرة هناك. There is one ball. هناك كرة واحدة. هناك مفتاحان. There is one ball. هناك كرة واحدة. هناك مفتاحان.
هناك مفتاح واحدة. There is one key. كم كرة هناك? How many balls are there? كتاب واحدة. One book. هناك كرة واحدة. There is one ball. كتاب واحد. كم كرة هناك? How many balls are there? هناك مفتاحان. There are two keys. هناك كرة واحدة. There is one ball. هناك مفتاحان. There are two keys. كتاب واحد. One book. هناك مفتاح واحدة. There is one key. كتاب واحد. One book. Miss Sanchez. نعم. راشدان. They are not cooking, they are eating. هما لا يكتبخان. هم يأكلون. يكتبون. The boy does not have milk. الولد ليس لدي حليب. ثلاثة كتات. ثلاث كتات. أنا لست طبيبا. هي حمراء. القطة سوداء. أنا لست طبيبا. أنا لست طبيبا. أنا لست طبيبا. كتابان. نحن أولاد. معطف. 4 رجال. 4 رجال. 4 رجال. He's sleeping. هو نام. هو نائم. نائم. 3 درجات. 3 درجات. الكلب لا يشري. Miss Sarah. Yes, sister. أنا بنت. قلمان. هن يكتبن. قلمان. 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 4 أولاد. 4 أولاد. هذه تفاحة. هو يجري. هذه صحيفة. هذه صحيفة. هذه صحيفة. هي نائم. هي نائمة. نائمة. البنت تشرب. هذه دراجة. ما هذه؟ ما هذه؟ ما هذه؟ لدي كتاب أخضر. لدي كتاب أخضر. الحليب أبيض. هي تسبح. أنا طالب. أنا طالب. أنا طالب. أنا
I am not. أنا ليس طالب. لست. أنا لست. أنا Okay, لست I am not. طالبا. السمكة تسبح. المرأة تقرأ. لدي كتاب أصفر. لدي كتاب أصفر. لدي كتاب أصفر. الولد لديه حليب. We'll stop here and next time inshallah we'll continue. جزاك الله أستاذ. وإياكم. جزاك الله